تهديد الرئيس الفرنسي ماكرون بالقتل في فرنسا. هذا واحد فرنسي عنده 36 سنة قام بتهديد الرئيس الفرنسي في تيك توك. دار فيديو الاولى ودار deuxième. Donc الفيديو الاولى دارت بزاف مشاهدات، دارت 30 الف مشاهده. Donc في الفيديو الاولى قال السيد هذا انه هو مستعد انه يقتل الرئيس الفرنسي لو كان واحد يعطي له دراهم، وهذوك الدراهم اللي يعطوهم له قال انا مستعد نمدهم الكامل الفرنسيين. كاد la vidéo سينيالات راحت les gendarmes، les gendarmes راحوا ليه حكموه داروه تحت الرقابة القضائية. Donc هذه في 15 فيفريي عاودوا تلقوه 3 ايام بعد هذه الحادثة، راح جبد التليفون تاعو كان تحت الرقابة القضائية، قال باللي راني نبدا نحكم كل واحد macroniste هنا في فرنسا ونقتلو. عاودوا حكموه une deuxième fois، جاز قدام tribunal correctionnel هنا في فرنسا، ومن بعد هو قال باللي انا كنت زعفان وكنت مقلق علاش واش راهو يصرى في فرنسا والرئيس الفرنسي واش راهو يدير، انا تقلقت وهدرت هكذاك. Donc هذه دا عليها 12 شهر سجن غير نافذة، وكان يريسكي يدي 5 سنوات نافذة و75 الف euros d'amende. علاش؟ لانه يسموها menace de mort contre un élu. تهلا في روحكم، صحة فطوركم.